السلام عليكم ومرحبا بكم. بطبيعة الحال كنتمنى تكونوا في صحة جيدة، وتحية لجميع المتتبعين ديالنا اينما كانوا. بالنسبة للناس اللي هما مهتمين بالقناة ديالنا اللي هي قناة إدارة المعرفة منصف، وبطبيعة الحال هنا كنبارطاجيو معكم جميع أنواع الحلول اللي تقدروا تصادفوا بعض المشاكل. لكن بعض الاخوة كيقول لك اودي انت كتهضر لنا على المشاكل وداك الشيء والى اخره، وكدويو يعني واي خدمة يعني كتكريتيكي كتقول شي حوايج بصح كتهضر انت بصح، ولكن حنا كندويو مع الناس اللي هما يقدروا يلقاو شي مشكل تكون عندهم واحد على الاقل واحد الدراية ولا واحد المعرفة مسبقة على هذاك المشكل اللي يقدر يوصل ليه. داكشي علاش اي فيديو اي خدمة كنغتنموا الفرصة وكنبارطاجيو معكم واحد النصيحة اللي هي من قبل العمل. هادشي ما كيعنيش ان راه حنا عندنا مشكل في ديك الخدمة وما قدرناش عليه اولا الخدمة ما مزياناش، داكشي ما كيعنيش هادشي بتاتا. بالنسبة الى كنتي فهمتيها بحال هكاك اخي، هادشي ما كيعنيش هادشي هذا بتاتا بتا. حنا شنو كنقولوا؟ كنقولوا اودي دابا في ال domaine بين قوسين ما غنعممش حتى هاد les réseaux sociaux هادشي هذا راه ولا كيخلع، وليت كتحشم مثلا مع انت بوحدك كتحشم تدخل داكشي وتبقى غادي كتطلع يعني باش تصادف شي فيديو هو فيه افاده ليك، وليتي كتحشم. انا ما غنهضرش على العامة، غنهضر على الخاصة، غنهضروا على ال domaine ديالنا اللي هو ديال البني وديال ال revêtement وداكشي. اغلب ديال الناس 99.99 لما لا غنقولوا الناس كاملين اللي في اليوتيوب ما كيبارطاجيش معاك معلومة اللي هي في واحد الخدمة اللي كيخدمها. يعني المعلومة اللي كيبارطاجي معاك كيقول لك voilà درنا الزليج هنا وصايبنا هنايا والحمد لله وداكشي زوين وصافي. يعني هنا باش كتجي نتايا نهار كدرك الدرسه ولا كيهبطوك حلاقه، شنو كتلقى؟ كتلقى دايرين بك دوك الناس اللي دير الحامض، دير الخل، دير الملحة، دير السكر، دير داكشي. وهاد دير الحامض، دير الملحة، دير السكر في غالب الاحيان ما كتعطيش المفعول ديالها. اذا كضطر انك تمشي عند ال pharmacien، ولا ال pharmacien كيعطيك الدواء الاول والثاني والثالث وما كيصدقش داك الدواء الاول والثاني والثالث. وبطبيعة الحال هنا كتمشي عند الطبيب، وكتمشي عند الطبيب كتكون déjà انت كونسوميتي واحد 3 ولا 4 ديال البواطات ديال الدواء على قبل je sais pas الله ينجينا ونجي جميع المسلمين من اي افه ولا من اي مرض. كتوصل عند الطبيب، اذا ما كتوصل عند ال pharmacien كتخلص البواطات ديالو، كتوصل عند الطبيب كتخلصو هو، وعاد كتخلص الدواء اللي غيخرج لك. اذا دابا هنا بين قوسين انت باش تشافى من X راه كاين، ما حنا ديما كندوي على ال domaine ديالنا، باش تشافى من X يا كتكون كتهضر مع اهل الاختصاص ياك اللي هما مثلا la pharmacie، كيكون ماشي كيكون ولد ال domaine mais ماشي كيكونش اهل الاختصاص، اولا كتفوتو وكتوصل لاهل الاختصاص يعني اللي هو الطبيب. هنا دابا حنا كندويو معاكم طبا فابور فاديكا يعني ديال الله. عندنا بزاف الخدمات كنبارطاجيو معكم بزاف المعلومات، وفي نفس الوقت غنقولوا اننا حاطين لكم التليفون ديالنا وكتصونيو علينا وكنجاوبوكم. يعني 80 ولا 90% ديال الناس ما كنبخلوش عليهم، وخصوصا دوك الناس ولاد الناس، فهمتي؟ هنا كندوي على الناس ولاد الناس اللي كيصوني عليك ولا كيصيفط لك message وكيقول لك الله يحسن العوان، راه السيد راه مشغول، راه غادي يصايق، راه في l'autoroute، راه مع الخدامة، راه مع ال client ديالو، مع بزاف الحاجات، وكيخلي راسو فرصة واحد شوية فين حتى حنا كيكون عندنا غير وقت باش بلاص ما نشربوا قهوة ديالنا على خاطرنا كنبقاو نطلعوا ونجاوبوا الناس طا طا طا، وماشي مشكل هادشي كامل وماشي مشكل. هذيك 20% اللي بقات ولا 15% هي اللي غندوي عليها، اللي هما الناس ما كيعذركش، فهمتي؟ اول حاجة ما كيعذركش، كيصونيك المرة الاولى والثانية والثالثة والرابعة، انت كتحل ليه البيبان كتقول ليه الشريف شنو باغي؟ باغي تعرف الزليج؟ ها الثمنات ديال الزليج، ها قناة ديال الاثمنه، دخل ليها اخويا وشوف اخويا راه زليجه 6 متر 20 راه فيها اكثر من 20,000 ولا 30,000 وحده، يعني ما يمكنش نبقى مجمع معاك انا على 30,000 وحده ديال الزليج وانت ما je sais pas ما فهمتش يعني. واخا هكا كيقول لا عطيني كل صيفط ليا كل حاجة في الثمن. هنا حنا دابا كنحشموا من الناس حيت كنعرفوا بزاف ديال الناس اللي هما personnel يعني من هاد القناة كنحشموا منهم. داكشي علاش ما كنقدروش نهبطوا داك المستوى، حيت انت ما بقيتيش باغي داك، بقيتيش باغي اللي يخدم معاك، انت باغي اللي يوقفك، اللي يوقفك خاص واحد جوج كلمات ولا واحد الجملات زويونين غزالين، داكشي كتقلب عليه تلقاه والسلام عليكم. حنا ما كنديروش هاد القضية مع الناس ديالنا اللي كيصونوا علينا، يعني كيقول لك انا راه متبعك من اليوتيوب، ما كنديروش، كنقولوا الله يحسن العوان، واحد في حاجته في شي حاجه. donc خاصك على الاقل الا ما قديتيش ليه الغرض تقول ليه كلمة زوينه، فهمتي؟ الا ما قديتيش، بزاف الناس كيحسبوها مع الضعف ولا كيحسبوها خوف ولا ما je sais pas ما عرفتش كيحسبوها، وكيمشي la chaîne وكي commenter شي انا نقول انا غندير، انا غنحط، انا غندير، انا غنفعل، انا غنترك، فهمتي؟ وهنايا ما كنبقاوش عارفين حنا شكون اللي هو اللي دار هادشي هذا، او كون كنا عارفين بمعنى شكون دار هادشي كنا غنديرو 06 تليفون فيه ال recharge، الو الشريف نعم، وغتسمع داكشي اللي باغي تسمع وغتبرد، فهمتي؟ صافي ساهله ماهله بحال العافيه، غنخوي عليك الماء وغتبرد، غنخوي عليك الماء وغتبرد. اذا حنا راه كنقدموا هادشي مجانا، فهمتي؟ كنقدموه مجانا. بالنسبة للناس اللي حنا غندويو على موضوع اخر، بالنسبة للناس اللي هما متشبعين ديالنا، قال لك اودي راه لقينا ناس كيعيروا فيك، فهمتي؟ هذوك الناس كيعيروا فينا، قال لك je sais pas ما المهم شي واحد، انا عرفت داك السيد شكون اللي هو اللي كيعير فيا، قال لك شي فيديو ما شنو كيعير. داك السيد راجل كبير، شيباني، شعره ابيض كله ابيض، وخدام في la pose، يعني كي poser داكشي بيديه، الله يعاونو الله يسهل عليه، معلم ما معلمش الله اعلم، je sais pas. المهم انا داك السيد بيني وبينه واحد النهار صيفط ليا واحد فيديو وانا ندخل، فهمتي؟ دخلت داك الفيديو ديالو، دخلت داك الفيديو كيقول لهم كنحط لكم ال compacto ال coupe laser بلا joint، ال compacto ال coupe laser بلا joint، فهمتي؟ قال لي علاش نتوما كديروا les joints؟ انا بدوري يعني كواحد اللي اهل الاختصاص، وهنا غندويو على شي حوايج اللي هما خاصهم يداروا. شي واحد باش كيكون كيهضر على نفسه شغلو هذاك، الله يجعلو ما يقول انا ماشي بلا joint، يقول انا ما عرفتش كيفاش داير، فهمتي؟ لكن شي واحد باش كيبدا يخرج من فمو شي حاجة اللي كتخرج الناس، هنا كيولي يتحاسب عليها مدوبله، فهمتي؟ بحال شي واحد ما كيفهمش في الدين وكيبدا يقول في الدين، الا ما بغيتيش تصلي وتسكر وداكشي كلشي شغلك هذاك، لكن باش كتبدا ت partager مع الناس كيولي شغل اهل الاختصاص انهم خصهم يتدخلوا. commentيت انا، دخلت انا بديت كنشوف commentaireات، الناس كتقول لي الشريف راه كدا هادي راه خصو les joints داكشي. هو علاش كي baser؟ كي baser على اساس كيقول لك انا خدمتو الناس بزاف وما عمر شي واحد تشكى. بصح الناس باش كيبنيو meuble كيديروا وسط منو الفرشي، راه كاينين مئات الالاف meubleات اللي ما فيهمش الفرشي، ياك؟ وما وقع ليهم والو حتى لحد الساعة، ما طاحوش. ولكن داك الفرشي اللي بين ال meuble وال meuble كيكون عنده عامل الطبيعة. حنا دابا غنخيطو شي بشي، هذاك اللي كيكون الفرشي بين meuble و meuble، اغلبية دوك الناس ديال ال meublage ما كتلقاش حيوط عندهم تشقوا، فهمتي؟ ها الاولى ما غيطيحش، ولكن حيوط الناس غتضر باش تولي عندك شقه بحال هكا كيدخل من الناس سرق الزيت ولا حنا راه ما بقاش سكنه، فهمتي؟ سبب الفرشي، فهمتي؟ سبب الفرشي. حنا باش غنجيو لل domaine ديال الناس ديال الزليج، انت يلاه لصق شي عام عامين، شحال دابا هاد ال compacto اللي عرفتي انت، عام عامين 3 سنين، يعني انت باقي ما اش كيقولوا ليه، باقي ما وصلوكش الدعاوي، فهمتي؟ المستقبل غيوصلوك الدعاوي، غيبقاو سير وكذا وسير كذا وسير كذا، وغيكون فات الفوت. اللهم ال client ديالنا كنبغيو نرشدوه. هاد ال compacto ولا هاد البورسولان ولا هاد السيراميك ولا هادشي اللي كيبان لكم زوين وهو pâte blanche، ماليه اللي صنعوه اللي اخترعوه كيقول لك خلي 3 الميليم، ماليه اللي صنعوه، فهمتي؟ كيقول لك خلي 3 الميليم، بمعنى ان واحد مشى صنع الطوموبيل دير فيها essence، كيقول لك essence، ما غتجيش انت تبتكر وما عرفتش شنو دير وغترجعها مازوت. راه ساهله باش دير داك ال pistolet ديال ال bombiste وديروه في ديك الثقبه في ال réservoir وتطلق المازوت، راه ساهله. كذلك هو مثال الزليج، راه ساهل، راه كنخلطو، كنشدو الكاروه وكنخلطو وكنديرو لها الحريره وكنحطوها. يعني الا بغينا نقولوا بعبارة اخرى انه ما كاينينش الناس اللي هما كي partagerيو معكم المعلومات، وحنا تقريبا الحصريين. وإلا كنتي انت من معانا وفي هادشي هذا، كنتمنى ان تدعمنا وتبان في هذا الفيديو هذا. راه كتبان لك مرئيا، كيبان لك ساهل، زليجه كدير لها بحال هكا كتحطها صافي، ساهله ماهله. اذا الله يرحم الوالدين. وهنا غندوي عاوتاني على واحد الحاجة اخرى. كاينين بعض الاخوة اللي هما عندهم des vidéos اللي هما كيبارطاجيو، كيسميو راسهم مقتطفات ولا كيسميو راسهم اهل الاختصاص. راه ما عندك باش تفيدني. كيف قلت لك، غنرجعوا للاول ديال الحلقه، الا كانت ما كضرنيش الدرسه وانت كتقول لي شوف، الا ضراتك الدرسه شل فمك بالملحه وصافي وانت بخير. راه ما عندك باش تفيدني، حيت حاليا ما كتضرنيش الدرسه. وكاين اللي كضرو الدرسه ولا الحلاقم ولا الله ينجينا وينجي جميع المسلمين، كتفوتوا السبيطار من ليه، كتوصلوا حتى شبه 4 الصباح. اذا كون كان كيهضر مع اهل الاختصاص كان غيقول ليه دير الملحة وكذا، وكان غيقول ليه دير هذيك اللعب ديال الدريسه، كان غيقول ليه ديرها، فهمتي؟ ممكن حيت هو حاط من البديه حتى الاخبار، من البديه حتى اعمار بيد الله. اذا دابا اخويا ولا اختي، نتوما اللي كتبارطاجيو هادشي هذا، domaine راه بريء منكم، حيت انا كنعرف الناس باش كيدخلوا يصلحوا كيوحلوا، كيوحلوا بمعنى الكلمه، كيوحل، فهمتي؟ اذا هو جامع واحد شوية المعلومات. غير les robinets castrés، les robinets castrés، كاينين الناس اللي دايرين زليجه متر 20 على 42 بلاكه، ياك؟ وجاو دوزو بحكم انه غيدير هو gérant ديال الخدمة ولا شاف ديال ال projet ولا شاف ديال ال chantier، وغيبقى يجيب plombier من هنا، électricien من هنا والى اخره. مزيان، الله يسخر الامور. راه كيفاش غدير تجمعهم؟ راه باش تجمعهم هي فين كتعطي جلابه ولا كتعطي بين هاد اللون ولا شي، هي فين كتعطي اصلاح زوين. كنعرف ناس ركبوا روبيني، نهار سالا زليجي، سالا القباص، سالا électricien، سالا كلشي، جا ال plombier باش يركب ال sanitaire ديالو، قال ليه ودي هذاك ال sanitaire ركب انت. علاش؟ داك ال mécanisme جا داخل. اذا دابا انت الا كنتي كتقول راه بارك عليك دير وتا تا من هنا ودير، راه كتهضر مع الناس هي الشائعات. انت مجرد انك عرفتي مثلا، دابا نقولوا مثلا عرفتي واحد كل domaine واحد 50 ديال les articles، هادشي ما كيعنيش انك spécialiste. هادشي ما كيعنيش انه اللي غيهزك يهز دوك المعلومات غيمشي يقضي بهم الغرض، فهمتي؟ راه الناس كيتواصلوا معنا كيبنيو الديور ديالهم، راه مئات ديال les appels، فهمتي؟ الناس كيصلحوا غير ديورهم، عندهم غير شي لعيبة حمام، كيوحل، كيوحل بمعنى الكلمه، كيوحل، فهمتي؟ كيوحل. انا كنعرف واحد السيدة الله يذكرها بخير بوركون، راه ممكن يكون كتفرج فينا، مرضات ودخلت في اكتئاب وروينه وما كملاتش حمام، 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 راه في اوروبا ما عرفتش من بلاد، مرضات. اذا كان سببها انها التخوف ديالها، سمعوا هذه مزيان، كان التخوف ديالها من المعلمين والاصلاح وداك الشيء. كان خاصها شي واحد اللي تكون كتثيق فيه. مشات جابت واحد السيد اللي هو كبير و âgé، ياك؟ وكيعرفوه، مرضهم في الحياة ديالو. كتقول لها الطريق كيقول لها الطريق، كتقول لها gratter كيقول لها انا كن gratter. جاب لها دري ديال السنين ولا ما عرفتش 12 عام، حطوا ليها تمايا، صيفط عليه 100,000، صيفط عليه مليون، صيفط عليه. شنو دار هاد السيد هذا؟ ما دار والو. كتقول لي الروبيني هنا كيديرو هنايا، صيفطات ليه الزليج، قال لها ما كاينش هاد الزليج كاع، فهمتي؟ صيفطاتو ليا، قلت لها انا غنشقلب، ماشي عندي انايا، راه في طريق مديونه، حالين الكراج، حالين كذا، فهمتي؟ قلت لها راه كاين داك الزليج. الزليج اللي طالبه هي ماشي طالبه شي حاجة بزاف، طالبه هاد 30 60، فهمتي؟ طالبه شي موديل مثلا، تخيلوا مع راسك انه ما كاينش. اذا الاخوان، الله يرحم الوالدين، حنا دابا جبناها على حساب الناس اللي كيقول لك انت ما كتضحكش، انت هادي، انت كذا، انت. حنا اخويا العزيز ماشي ما كنضحكوش. القناة شنو سميتها؟ ادارة المعرفه. حنا داكشي اللي كنعرفو كنكونوا في ال terrain وكنبارطاجيوه معاكم باش ما تطيحوش فيه، صافي لا غير. اذا الا كنا حنا مثلا خاصنا شي اضافه، نتوما غتقدموا لنا ديك الاضافة انطلاقا من الكومونتيرات. الا كان خاصنا مثلا حنا شي جديد ولا شي mise à jour جديده، نتوما هاد القناة هادي كتحل لك الباب، ما كتقولش لك لا شريف انا وبس، لا، ما كاينش انا وبس. الناس اللي قالوا لك اسيدي راه قالوا لك واحد الناس، قال لك المهم تا هما جاوبهم، قال لك راه مستقبلا راه ما غتبقاش انت. oui بصح، بصح oui، راه شحال هادي كنا واحلين في شكون اللي غيختار علينا الواحد والحساب. من 1 ل9، وكان عنده فضل كبير انه والناس ما عارفين وصلاتش. وليداتنا كنعلموهم من 1 ل9. اذا الناس اللي جابوا لنا من 1 ل9 كانوا في واحد الفترة من فترات ديال الزمن، لكن ما عمرنا ما غنساوهم، فهمتي؟ وما عمرنا ما غن فهمتي ما غنبقاوش دايرينهم في البال، ما عمرنا، فهمتي؟ ديما غتبقى الناس اللي اخترعوا من 1 ل9 غيبقاو من بين. ورجعوا، انا بحكم معز عليا الرياضيات كنبدا نقلب في هادشي هذا، ورجعوا لداك الشيء وشوف، ما عمرنا غنساو. شحال دابا الساعة 9، شحال دابا الساعة 7، شحال تما 3 المخات، شحال تما 3 ديال، ما عمرنا غنساوهم. اذا حتى حنا غيجي واحد الوقت وغنبقاو هنا، فهمتي؟ كادارة المعرفة وك des commentaires ديالكم ويعني وال partage ديالكم وداك الشيء، غنبقاو هنا في واحد الفترة في الزمن، لكن غنكونوا ساهمنا بدور كبير اننا من هنا لهنا كيفاش وصلنا من هنا لهنا، ومن هنا لهنا الناس غيشدوا هادشي ديالنا وغيبازيو عليه وغيزيدوا به، فهمتي؟ وكنتمناو الخير للجميع، مع اطيب متمنياتي وتحياتي لكم من الدار البيضاء. بالنسبة لينا حنايا كنديروا les travaux كاملين، ما عدا الا كنتي انت باغي دير شي خدمة يعني مع عائلتك ولا انت كديرها او je sais pas بحال هكا. بالنسبة لينا حنا كنخدموا مع جميع النوع ديال انواع ديال الناس، des architectes، des ingénieurs، des promoteurs، كنخدموا مع décoratrices، كنخدموا مع جميع الناس، ما عندناش مشكل، حيت حنا كفريق ما عندناش مشكل نخدموا مع اي واحد يكون معنا في الفريق. مع تحياتي للجميع.